بسم الله السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. عندنا لهنا تحليه بالطبقات. عندنا بسكوي من تحت، وعندنا بالكريم باتيسير، والفوقانيه جايه بالكراميل. شو ما شاء الله جات بزاف بنينه وطريه. دوك تشوفوا الوصفه معنا بحبات على البيض، ديروا التحليه تاعكم. عندنا لهنا في زلافه، عندنا لهنا حبيبه تاع البيض تكون شويه مليحه، ما تكونش صغيره. ديروا حبه تاع البيض ومغرفه تاع لافاني. تبغوا البودره تبغوا الليكيد. عندنا لهنا درتها مغارف تاع السكر، ونخدموا السكر مع البيض واللافاني نخدموه مليح. انا بالحق ما بغيتش نخدمها بالباتور، درتها غير بالفوي تجيكم. درت قرصه تاع الملح، ودرت المغارف 3 تاع المغارف من الكبار تاع الزيت. نخدموه مليح الزيت مع السكر مع لافاني. نزيدوا لهنا 3 مغارف تاني تاع الحليب ونخلطوها. عندنا لهنا 3 مغارف تاني تاع الفارينه، راني مغربتها مسيحتها كما يقولوا. نخلطوا مليح الفارينه مع البيض. 3 مغارف. نكمل المغرفه الثالثه، نديروا نص مغرفه تاع الخماره. ما درتش انايا شكاره كامله، درت غير نص مغرفه. هذا الكيك تاعنا هنايا ما تجيش عاليه، تجي رقيقه، تجي غير رقيقه باش نديروها مع الكريم باتيسير. لهنا في سني صغير راني دايره شويه تاع الزيت، تبغوا الزيت تبغوا شويه تاع الزبده، ودرت رشه تاع الفارينه، لبستها كاع بالفارينه. دوك نكبوا الخليط تاعنا في السني وندخلوها الكوشه الطيب قد ما تنشف ونخرجوها. نسقموا كاع العجينه تاعنا مليح في الشفايف، كاع ندخلوها مليح. قلت كاد الحلوه تاعنا ما تجيش غليظه بزاف، تجي رقيقه. نسقموها كاع في الشفايف اللي هنا كامل. هذه باش نطرفها من الطيبوت كامل، نطرفوها باش نديرها في ليكوب تاع باش نزين بها. هي العجينه تاعنا طابت. نروحوا درك الكريمه. عندي نص لتر تاع حليب و3 مغارف تاع المايزينا و3 مغارف تاع السكر. ونخلطوا مليح الحليب مع المايزينا مع السكر ونديروها طيب. هنايا مي طابت درت 6 قطع تاع هذيك الشيكولا البيضاء، ودرت مغرفه تاع لافاني. هذا الكيك تاعنا تبغوا ديروه في تخلوه في مول تاعه كبير وتفرغوا عليه الكريم باتيسير. تبغوا ديروه في هذا ليمول الصغار. انا بالحق كاع قصصتهم على حساب ليمول الصغار، وكل واحد يدي لي فيغين تاعه. لهنا درت العجين هذاك المول تاعنا من تحت، ودرت كريم باتيسير من الفوق ونخلوه يبرد. هو كل واحد يدي حقه. هذا رمضان تسمى كل واحد يدي حقه. لهنا عندي في كاسرونه درت كاس تاع السكر باش نخدموا الكراميل. لهنا تخلوه يذوب غير على غردو، نقصوا الغاز وخلوه يذوب على غرده. ما تزيدولهش الغاز باش ما يحرق لكمش. من تشوفوه داب
من المغرفه تاع العود حركو غير بشويه. نحركو لهنا السكر تاعنا. شومي تنقصوا له الغاز كيجي لا كولور تجي تاعو شابه بزاف. خاطر كنت تخلوه ينحرق يجي الذوق تاعو يجي مر. لهنا عندي كاس تاع الماء حامي مغليته ونكب غير بشويه، بصح بعدو هذاك البخار هذا يطلع لكم في وجهكم، ونخلو هذاك الاخر نحركوه مليح باش يذوب لنا السكر الكراميل تاعنا. لهنا من درنا الماء ماذا بكم تقعدوا تحركوا، وماذا بكم تقعدوا غير تحركوا حتى يذوب لكم هذاك السكر. خاطر من نكبينا الماء يقعد هكا متحجر هذاك السكر، يقعد كوره، وقعدوا تحركوا حتى قاع يذوب لكم هذاك السكر مليح مليح. هذاك السكر كامل حركوه. لهنا عندي مغرفه كبيره تاع المايزينا ذوبتها بشويه تاع الماء وكبيت عليها، كبيتها فوق الكراميل تاعي، وقعدوا تحركوا حتى لي يتقال لكم شويه. ها هو راني نحرك لهنا. من يتقال لنا هذا الخليط تاعنا الكراميل نقلعوه، قعدوا غير تحركوا لهنا. من تشوفوه تقال لكم شويه اقلعوه. شوفوا لهنا كي تقال ولات لا كولور تاعو شابه، وما تزيدوش للغاز. ها هو درك نوخر من الفورنو. شوفوا كي جا، درك نفرغه لهنا هكا حامي، نفرغه فوق الكريمه تاعنا، والكريمه تاعنا تكون بارده، ما دخلتهاش انا فريجي تاع خليتها غير فوق البوطاجي. هو راني قاع نفوت عليها لهنا فوق الكريمه تاعنا. لا كولور تاعو جات شابه ما شاء الله. قلت لكم حامي وحطوه فوق الكريمه تاعكم. ايوا ديروا لها شويه كاوكاو ولا حاجه اللي تكون عندكم تماك، ديروها شويه لوز ولا كاوكاو ولا تبغوا تخلوها غير هكا خلوها غير هكا. هذه التحليه جات بزاف بنينه، ان شاء الله تجربوها. هذه في الليل هكا تبغوا في السهره تبغوا تاكلوها، ولا كل واحد يدي لي فيغين تاعه. ودرت لها شويه كاوكاو من الفوق. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها وتقولوا لي الراي تاعكم. شوف لهنا كي جات بالطبقات، بسكوي من تحت والكريمه والكراميل، جات ما شاء الله، جات واحد البنه، جات ما شاء الله. هذا الوصفه تجيكم حتى في السهره، يكون عندكم ضياف ولا تحمر لكم الوجه تاعكم. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. اللي مشي مشترك يشترك في القناه ودركوا على الجرس يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.